ايش قد سعر هذا الماعون خالو؟ 3 ونص. هذا قمر، اعطيني واحد كاو قمر، double قمر. عاشت ايدك حبيبي. ان شاء الله الف عافية عمري. حبيبي. السلام عليكم خالو. سوي لنا ماعون مرتب على قد 3000 ونص. كاو قمر. اي والله كاي وقيمر. ما عدا كاي وقيمر ايش عندنا؟ عندنا جبن، جبن عرب، مقلمه. ما شاء الله. واللفات؟ لفات عندنا لفه بلف. ايش قد سعر هذا اللفة؟ 1000 ريال. ما شاء الله بلاش. ايش قد سعر هذا الماعون خالو؟ 3 ونص. وين عنوانكم بغداد؟ صدريه. عاشت ايدك حبيبي. لفه بشكل سادي. ايش سعر هذا الجلاس؟ 1000 دينار. 1000 دينار ما شاء الله بلاش. عاشت ايدك حبيبي. ان شاء الله الف عافية عمري. حبيبي. ايش سعر هذا الجلاس؟ 1000 دينار. 1000 دينار ما شاء الله بلاش. عاشت ايدك حبيبي. ان شاء الله الف عافية عمري. حبيبي. ان شاء الله الف عافية عمري. حبيبي.